السلام عليكم، مرحبا بكم معي فيديو جديد. هذا اخر فيديو عندي في بالي واخر نهار دوزتو. غادي نوريكم كيفاش دوزتو. الاكثرية ما درتش بزاف ديال les activités. مشيت هنايا غير البحر اللي حدايا في كوطا وخدينا جلسنا هنايا في piscine. اول مرة كانت غادي نجلسو نعومو هنايا في piscine باش نبروفيتيو شي شوية من l'hôtel. من موراها كما وريتكم غادي دابا نمشيو لواحد المول اللي هنايا جا في كوطا. الناس اللي سولوني في انستغرام غادي نجاوبكم على كاع les questions في هذا الفيديو هذا، كيفاش مشيت، بشحال احسن période اللي غادي تقدروا تمشيو ليها للبالي، شحال ال budget اللي تقدو ديو، فين تقدو تقداو، كي دايرة الماكلة. كاع les questions ديالكم راني نوطيتهم وغادي نحاول نجاوبكم عليها، donc تبعوني حتى نهاية ديال الفيديو. بالنسبة لل shopping تقدروا ديروه هنايا في هذا المول هذا اللي كنصور لكم دابا. كان حدا كوطا، يعني حدا l'hôtel اللي كنت انا واخداه. l'hôtel كان سميتو Grand Baron، غنكتب لكم السمية ديالو بالنسبة للناس اللي باغيين ياخذوه. هو بعيد زعما على اوبود، يعني ما كانوش الحجرات، ما كان شحال من حاجة، كان مأمن. راكم شفتوا حتى داك الدرب اللي صورت لكم قبل دابا، هذاك هو الزنيقه اللي كنا فيها. يعني المحلات حالين، كلشي كيكون حال بالليل ولا بالنهار، الامان صراحة. بالنسبة لهذا المول هذا فيه كاع les grandes marques. انا في الاول فاش كنت غادا كنت درت la recherche ديالي وكنت لقيت بان كاين هذا المول هذا. الناس كانوا كيقولوا لي لا ما كاينش، ما فين تشري تما، وكاين هذاك الشيء زعما ديال غا ديالهم تقليدي، يعني المحلات ديالهم تقليدية. بالعكس حتى هنايا كاين مول فيه كاع les marques، يعني وفيهم ال solde. كنت لقيت بحال زارا دايرين ال solde، Pull & Bear، كانت حتى Bershka حتى هي دايرة ال solde. يعني تقدروا ديروا تما shopping بالنسبة للناس اللي باغيين يديروه. بالنسبة اللي ما عواليش راه يعني تقدروا تمشيو تجلسوا تما، كاينين des cafés زوينين، كاينين des restaurants حتى هما زوينين اللي تقدروا تاكلوا فيهم. وحيت كان يلاه فات العيد بشوية كانوا هنايا دايرين داك ال décoration اللي كما كتشوفوا هنايا دايرين على حساب رمضان وعيد مبارك وداكشي، حيت حتى هما راه يعني بلد مسلم، واخا باقيين كاينه هنايا في بالي الديانة الهندوسية بزاف، ولكن هنايا ملي كتدخلوا شي حاجة اللي فيها المول اولا شي حاجة كتلقاو vraiment الخدمة ديالها ديال ال décoration ديال المسلمين، حتى داكشي اللي كيتباع ديال المسلمين، يعني محجبات، اللبس ديال المحجبات وكلشي. ثاني سؤال كان كيجيني بزاف هو واش بالي كتستاهل اننا نمشيو لها ونخسروا فيها دوك الفلوس، لان حتى ال vol راه ما ساهلش، غالي بزاف حيتاش بعيدة وخاصها واحد تقريبا 3 ديال les vols. حنايا درت انا بعدا 3 ديال les vols، كاينه مع القطرية ولكن كيكون l'escale كتاخدو جوج طيارات، بالحق l'escale كيكون طويل بزاف في القطار، و parfois كيطلبوا لكم الفيزا ديال قطر باش تقدروا تجلسوا فيه حيت كتوصل حتى ل 9 ديال الساعات. انا كنت جيت مع الاتحاد، مع من جيت اول حاجة انا ما قطعتش بوحديتي، قطعت مع l'agence. l'agence كانت proposé علينا اننا غادي ناخذ البيي وغادي ناخذ l'hôtel معاهم و les excursions حتى لتما من الاحسن حتى لهنايا، وكتاخذوهم وكتقام عليكم القضية رخص، surtout لا كان ال guide. حنايا خدينا guide اللي كان كيكون الطوموبيل ديالك كتبقى معاك نهار كامل، شحال ما كنتو ديال les personnes كتقسموا ما بيناتكم. حنايا تقريبا انا نخلي لكم النمرة ديال ال guide، واحد الانسان اللي كان ظريف محترم وكيحترم الوقت ديالنا، ورانا بزاف ديال البلايص، يعني التعامل ديالو كان لا يعمر ليه الدار. غنخلي لكم نمره ديال التليفون وكا مشيتو غادي تواصلوا معاه، هو غيدير معكم bon prix وغيدير معكم واحد le programme اللي زوين بزاف. كيف ما شفتوا راه هاد البلايص كاملين اللي داني ليهم انا كنت بروبوزيت عليه شنو البلايص اللي بغيت نشوف، وهو كان قاد ليا ال programme على حساب destination واش بعيدة او لا قريبه. donc هادي de un، يعني بالي تستاهل. علاش؟ لحقاش فيها بزاف ديال الحوايج اللي تقدروا تشوفوهم. كاين الناس اللي كيبغيو الجبل هيلقاو الجبل، الناس اللي باغيين الطبيعة موجودة تما الطبيعة وبكثرة وداكشي كيحمق، الناس اللي باغيين البحر موجود فين تعوموا، راه نوسا بينيدا، كاينه جزيرة جيلي، كاينين بزاف ديال الجزر اللي انا ما قديتش نمشي ليهم بحال جاكرتا. يعني الا مشيتو تمشيو لجاكرتا حتى هي اللي العاصمة ديال اندونيسيا. شوية، غادي تشوفوا فيها المدينة، الحضارة شي شوية، او كاينين الجزر اللي دايرين بها بزاف. صراحة بلاد اللي ثقافتها مختلفة علينا. وكما كنوريكم دابا هنايا، شوفوا هذا المحل هذا كاين في وسط المول، كاين فيه جميع انواع الحلويات اللي تقدروا تلقاوهم. ادخلوا تما بعد الدراري الصغار غادي يدوخوا، يبقاو غير ياخذوا في ال shopping حيت décoration اللي داير ليها داكشي صراحة كيحمق وزوين بزاف. Kini berganti kisah, kini ku menyakiti kamu. Tapi apa yang terjadi? صراحة هذا المول هذا فيه le choix بزاف، يعني الا كنتو عوالين غادي تمشيو ان شاء الله ضروري تجيو ليه وديو بحسابكم بانكم غادي تشريو، لحقاش داكشي عندهم كيحمق. Surtout الناس اللي باغيين مينيسو راه كاينه تمايا، انا غنوريها لكم دابا، والاثمنه رخيصة بزاف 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 على المغرب. كما كتشوفوا هنا كاينه partie ديال الماكلة، عندهم داكشي زوين حتى هو. وهنا كاينين بالنسبة للمحلات اللي الفوق كاينين ديال الدراري الصغار، كاين بزاف ديال le choix، كاين شي حويجات اللي بحال هكا les valises، يعني الا بغيتو تحتاجوا انكم تاخذوا valise de bonne qualité غتلقاوها تمايا. هنايا في مينيسو انا profitيت لان هنايا les masques كناخذهم من عندهم ب 30 درهم je pense 40 درهم. هنا لقيت الماسك الواحد داير 2 دراهم، donc كيلت منهم بزاف، وكان النهار الاخراني donc ما كانش عندي ال bagage بزاف، ما هادشي كان كيحمق. يعني الاثمنه راه رخيصة هنايا، خاصكم تconvertiو لان كيبانوا لكم دوك الزيرويات كيبقى الواحد يتخلع، mais vraiment الاثمنه ديالهم كانوا رخاص بزاف. ما كانش عندي malheureusement ال bagage donc ما خديتش بزاف، mais ماشي مشكل، الواحد هو مشى وشاف بعويناتو. Mais كنصحكم الا كنتو غادي تمشيو ديروا بحساب ال bagage لانكم غادي تشريو وغتلقاو ما تشريو. وندوزو دابا لل partie الثانية اللي هي غادي نوريكم فين تقدروا تمشيو تشريو في الشوارع ديالهم، يعني في المحلات ديالهم العادية. ولا بغيتو تاخذوا شي حاجة تقليدية ديال بالي او اندونيسيا en général، غادي تجيو للبازار اوبود هو هذا. غتلقاو فيه اي حاجة تقليدية كيف ما كتلقاو هنايا السواق ديالنا في المغرب، يعني غتلقاو شي حاجة اللي هي traditionnelle، des souvenirs. غير هي كنصحكم انكم تشاطروا le maximum اللي تقدروا عليه، حيتاش vraiment كيزيدوا في الثمن. Donc تشاطروا مع راساتكم. هنايا كاينين دوك السكان، كاينين دوك الحويجات اللي كيلبسوهم. شوفوا حنايا كاع ربعنا بقوة ما عجبوني هادوك اللي كيلصقوا اللي مكتوبة فيهم بالي اللي كيلصقوا في الثلاجه. Donc بقيت كنكيل منهم هنايا كما كتشوفوا، صافي جلسنا على الارض جالسين كنهزو منهم. كاينين دوك صائدات الاحلام حتى هما كاينين partout تمايا. نقدر ننصحكم تاخذوا حتى من اتاي وديك ال coffee اللي كنت قلت لكم انا راه جاني الثمن ديالها غالي فاش مشينا ليها في الفيديو اللي قبل من هذا، كنا مشينا ليها وقلت لكم ما تاخذوهاش. هنايا كنجيت لقيتها رخيصة بنص ديال الثمن. كاينين هادشي ديال الخشب، داكشي traditionnel، اي حاجة تقدروا تلقاوها هنايا. وهادو هما les sarongs اللي قلت لكم، هما بحال داك les زار اللي كيبقاو يلويو عليهم قبل ما يدخلوا المعبد ولا شي حاجه. هو ثوب طويل، يعني تقدروا تجيبوه لهنا المغرب وتخيطوه، فيهم تواب لوينات زوينين وكلشي زوين. كاينين هنايا داك الرسم، تقدروا تاخذوا الشمع ديالهم، vraiment كيكون داكشي طبيعي وزوين وفيه ريحه زوينه. تاخذوا من داك الصابون الطبيعي حتى هو هذا اتاي اللي قلت لكم. كاين اتاي وكاين القهوة ديالهم 100% naturel. كاينين الحويجات ديال القطن. غادي نديكم دابا لواحد المحل اللي كاين في كوطا، اللي خديت من عندهم des chemises بحال هكا، تلقاوهم 100% قطن وكانوا برومو ديك الساعه. هاد المحل عندهم les chemises ديال العيالات وديال الرجال و de bonne qualité، وكاين partout تمايا في كوطا، كاين بزاف ديال les magasins، شوفوا اللي قريب لكم. وحداه هنايا فين كاين ماكدو، الا درتو recherche par ماكدو غادي تلقاو حتى هاد المحل هذا اللي cute بزاف. الناس اللي عندهم دراري صغار غتلقاو عندهم هنا ادوات كيحمقوا، وصراحة حتى الناس الكبار يعني عندهم داكشي زوين. وهنا نرجعوا لل question ديالكم اللي قلتوا لي واش الماكلة ما غاديش نحصلوا فيها هنا. لا، ما غاديش تحصلوا، partout كاينين les restos، ماكله حلال، غادي تلقاو الحلال. وهنا كان اول نهار غادي نخرجوا فيه، يعني يلاه نزلنا من الطياره، خرجنا مع وصلنا l'hôtel، خرجنا نقلبوا مازال ما عارفينش. كنت commandيت هنايا، تقريبا كنا commandينا هادي، كانوا les noodles مع البيض. هذا supermarché كيبقى حال 24 ساعه، يعني اي حاجة احتاجيتوها غادي تلقاوها، وكاين حتى هو partout، اي زنقه كتقدروا تلقاو فيه. عندكم هذا وعندكم هاد Circle حتى هو غادي تلقاوه تمايا موجود. كاينين بزاف ديال الفواكه اللي تقدروا testيوها. هذه ما كانتش عجبتني، جلده ديال الحنش كانوا كيسميوها. مشينا ل restaurant اللي هو زوين، انا déjà كنت partagيتو معاكم. Mais الماكلة ما كانتش عجبتني، يعني ماكله فوق ما كان commander، يعني كت commander les pâtes كتصدق في les noodles، كيعطيوك les noodles مع داكشي المنبت ديالهم، يعني هو هيكون صحي بالحق. صافي في الاخير ما بقاش عجبتني انايا ن tester، وليت كنمشي لشي حاجة عارفه، يعني بيتزا ولا برجر. كما كتشوفوا هنا في داك ال bowl كنت خديت البرجر، كان بنين mais vraiment كيقويو شوية العطريه. يعني الناس اللي كيقول لك راه ماكله بنينه، راه ما كاينش بحال المغرب الصراحة في البنه، و surtout اللي ما كياكلش اي حاجه. انا ما كتعجبني ماكله خصها تكون بنينه. مهم testيت الحوت هنا، كالامار كان زوين في هذاك ال restaurant، mais les noodles ما كانوش يعجبوني. موراها كنا بغينا نجربو واحد العشاء، مشينا restaurant زوين حتى هو، mais راه vraiment تعداو في داك الحوت، معديين عليه بقوة العطريه، ما كيبقاش يبان لك le goût ديال الحوت، ما كانش عجبني بصح عادي، يعني الاذواق تختلف. خليكم standard في الاول، testيو وغادي يشوفوا نتوما اللي عجباتكم، من بعد راه غتطلع لكم ماكلتهم في الراس، غتقدروا تلتجؤوا للبرجر وتلتجؤوا للبيتزا، surtout البيتزا. في الاخر وليت كنقول لهم اي حاجة كن commander فيها بيتزا. وهنا partagيت معكم هذا ال pull هذا اللي غادي تزيدوه حتى هو في ال programme ديالكم وما غاديش تندموا، اللي صراحة رخيص بزاف، en même temps كداخل فيه الماكلة وكتلقاوه خاوي، ماشي بحال هذاك الاولاني اللي كنت وريتكم كان عامر حيتاش مشهور بزاف وما كتلقاوش بلاصتكم فيه. هذا كان vraiment خاوي ومنظر يا سلام في وسط الطبيعة و piscine، وكيف ما كتشوفوا هنا كاينين جليسات حداكم الحوت كيدور. صراحة المنتجع زوين بزاف، عقلوا عليه، سميتو طالغاسينغا. الحوايج اللي عجبوني اكثر في بالي كلهم راني partagيتهم معكم، mais الحوايج اللي ما عجبونيش غنقدر نقولهم لكم دابا. هنا شنو الحوايج اللي ما عجبونيش؟ الحوايج اللي ما عجبونيش هو ال trafic، كاين بزاف بالي. يعني الا كنا من كوطا باش نمشيو نديرو شي activité، parfois في الايام الاولانيين كنا كنمشيو نديبلاصاو لاوبود حيت ما خديناش اوتيل في اوبود، donc كياخذ منا الوقت ساعة ونص حتى الا كان trafic حتى ل 2 heures. في الرجوع بالليل كان حتى ل 2 heures. الماكلة تقدروا في خديتو اوتيل فيه الفطور تاخذوا معاكم شي حاجة هكا ساندويتش اولا شي حاجة باش تنقصوا عليكم في الميزانيه، ومنها تضمنوا انكم ديك الماكلة راه déjà عارفينها وعجباكم. يعني خليو معكم secours، parfois كتلقاو بلاصة بعيده، يعني غتكونوا في الغابة ولا شي حاجة يجيكم الجوع، donc ديما هزوا معكم les réserves ديالكم يكون عندكم في ال sac. بحالي انا كنت كناخذ les pancakes، كانوا في l'hôtel كيديروهم زوينين، كنديهم معايا الا جاك الجوع ولا شي حاجة كتهز دوك ال pancakes تاكلوهم. ما بين الحوايج عاوتاني كاينين الحشرات surtout في اوبود، الناس اللي ما كيديرونجيهمش راه يجيو عادي، mais صراحة كلشي كيحمق. الجو اللي غادي تلقاوه مقلب، يعني شي مرات كطيح الشتا، ولكن la période المزيانه هي à partir من شهر 5 لشهر 9، الجو كيكون زوين بزاف. انا مشيت في شهر 5، كان شي شوية الحرارة ولكن عادية supportable، من بعد كتبقى تطلع شي شوية الحراره، mais الطوموبيله كتكون climatisée، يعني المولار تا هو climatisé، ولكن الغابة وداكشي غادي تحسوا شي شوية بالحراره. غديو معكم الماء والعواصر هكايا تقدروا تبردوا بهم. mais بالي كتستاهل صراحة الواحد يمشي ليها وغزاله بزاف، وكنتمنى يكون فتكم le maximum. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساونيش من like وتبارطاجيو الناس مع صحابكم اللي عارفينهم غادي يسافروا في هذا الصيف. نتمنى نتلاقاو ان شاء الله في سفر جديد وفيديو جديد، وخليو لي like، والسلام عليكم.